تعالوا معنا اليوم يا شباب بدنا نسوي كباب الدجاج مع الشيف ريناتا. رحنا عندهم نسويه لأنه بدنا نسويه جلوتين فري، بس طبعا هي لأنها مهندسة بتكون عملية أكثر شوي من مرتي. بس طبعا مرتي أنا نمبر 1 عرفت كل إشي. بدك شوية 4 بصلات، شوية توم، شوية بقدونس وزيت زيتون. بس شوف ما أحلاه زي السحر، بتحطه بهالآلة، الخلاط، الفرام، تكبس لك كبستين، كم من ثانية بخلص. شوف ما أحلاه. فرموا خلصوا، مش مضطرين نقعد نفرمهم واحدة واحدة زي بقية الفيديوهات. بتنزلهم كلياتهم وبتجهز حالك مع الدجاج، وبتزيد عليه شوية الملح، وبعدين بتبلش تحط عليه شغلات زي فلفل أسود. شوف كيف بتنزلهم، يعني هيك بتغطي الملح. بودرة الثوم طبعا، ثوم منشف. وبرضه برضه بصل منشف برضه. لا يا ريناتا، هيك بتكبي على الجنب، والله عيب عيب. بابريكا بتحطوا عليه. بعدين بودرة خضار طبعا. شوف كيف اكتشف البابريكا، اختفت سبحان الله يا اخي. اديتنج ها. بعدين بتزت عليه نص كوب طحين اللوز. ليش احنا بنستعمل طحين اللوز بهاي الحالة؟ لانه بيت ريناتا جلوتين فري. طبعا زي ما مرتي بتفكر انه احنا بيتنا سكر فري، مش سكر فري، بحب احكي لكم. وفي ناس تاني بيتهم نت فري، ما فيهم مش الجوز واللوز والشغلات هاي. هم جلوتين فري فما بستعملوش، بس تقدر تستعمل انت طحين عادي زي ما بدك. بعدين هون شفتوها رشت افوكادو اويل وعم بتخلط طبعا الخلطة المضبوط بالايدين، وبعدين بتعمل الاشكال المناسبة لكل هدول حبات الكباب. طبعا شوف كيف كل حبة إلها وقتها وخصوصيتها، لأنه ريناتا مهندسة ومصممة وبتحب كل حبة تاخذ وقتها. بعدين بعرفش كيف عم تشتغل بس بإيد واحدة، شو اللي عم تعمل بإيد الثانية ما بنعرف. بس بتقعد فيهم واحدة واحدة تزبطهم. أول إشي بالطول، بعدين بتفغصهم تعملهم زي كأنه طابات صغار ملزقين ببعض. يعني لا يعني بروفيشنال 100%، وإحنا نشكرها إنها قدرت تاخذ من وقتها وتعملنا إياهم. بترجع بزيت الأفوكادو بنرش رش هذا، ترشه على الدجاج كلياته، تقدر تشموا ريحته حتى. تفتح الفرن. طبعا شوف الفرن نظيف مرتب، بلاش احكي كتير هلا نتمشكل مع مرتي. بدك تقريبا 40 دقيقة مع هاي درجة الحرارة تقريبا 400 درجة فahrenheit، اللي هو تقريبا 205. وللي بيعمل رياضة وللي بده بس بروتين، هاي يعني وجبة ممتازة وصحتين يا شباب.